اللواء الوزير المحافظ جمال سامي محافظ الفيوم وكل قيادات المحافظة وحضراتكم، وإن شاء الله نؤمل إن شاء الله أن يكون هذا اليوم بداية انطلاق جديدة في محافظة الفيوم في مجالاتها المتعددة الدعوية والعلمية والفكرية والثقافية والتنموية. وزي السيد الوزير المحافظ ما قال، احنا امامنا لقاء طويل، لكن خصصنا هذا اللقاء لان الجانب الاهم يقوم على محورين اساسيين، وانا بحيي الحقيقه على عنوان اللقاء مواجهه الارهاب والتنميه. بتقوم على تصحيح المفاهيم الخاطئه، والدور الاول في تصحيح المفاهيم ياتي على عاتق حضراتكم، واحنا ان شاء الله نؤمل فيكم خيرا كبيرا، وان لا يكون هناك اي فراغ دعوي على الاطلاق. ذلك ان اهل الباطل لا يعملون الا في غياب اهل الحق. والحقيقه عن تجارب واقعيه طويله ومتعدده، باستثناء بعض العناصر التنظيميه التي اختطفت او لوثت عقولها وجذبت لمصالح شخصيه وابعاد غير الدينيه على الاطلاق. هذه الجماعات والتنظيمات الارهابيه التي تعمل اما لصالح جماعتها تمويلا او تنظيما، انما عامة الناس. ومهم جدا ان نحصن المجتمع. عامة الناس والغالبية العظمى اي انسان يمكن ان تعرض عليه الدين الحقيقي وسماحة الاسلام ويسر الاسلام، ويعرض عليه التشدد والتطرف، لا يمكن الا ان يميل وان يختار اليسر، فطرة الله التي فطر الناس عليها. الا اذا كان بقى واحد عنده اهداف تنظيمية محددة وهو لا يعمل عقله، اصلا عقله ده بيمشي خلف مصالحه الدنيوية. انما الانسان الطبيعي اللي لا علاقة له بالتنظيمات الارهابية ولا بالتمويلات، ولا ان القصة بالنسبة له تجارة ومصالح وتمويل، الانسان الطبيعي المواطن العادي السوي، لو واحد عرض عليه منهج التشدد والتطرف والارهاب، وواحد عرض عليه الدين اليسر الحقيقي السمح، لا يمكن على الاطلاق الا ان يميل الى سماحة الاسلام. بس ده بيقوم على امرين. الاول ان تعرض الاسلام عرضا صحيحا، ان انت تبلغه وتعرض عليه، وفي حاجات بتبلغها وبتأكد عليها، وبالذات للشباب وللناس. في حاجات ثابته بتقول له اي حد يدعوك في اتجاه القتل والدم والعنف والتخريب يأخذك الى ما يخالف كل الاديان، لان لا يوجد دين من الاديان دعا لا الى القتل ولا الى الفساد ولا الى الافساد ولا الى ترويع الامن. فبتقول له كده ابدا، اول حد هياخدك في سكه الدماء والقتل والتفجير والتدمير والتخريب والفساد والافساد من غير ما تكمل ولا تسمعه، ياخذك الى طريق الضلال والهويه. واي انسان ياخدك الى الرحمه، لان ربنا قال للنبي صلى الله عليه وسلم ايه؟ وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. اي حد بيدعوك الى العمل والانتاج وعمارة الكون يأخذك الى صحيح الاديان. اي حد يدعوك بقى الى البطالة والكسل والتخريب والافساد ايا كان، حتى لو كان تدميرا للحجر، فهو يدعوك الى ما يخالف الاسلام وما يخالف الاديان. ثالث نقطة، ودي مهمة جدا جدا، الناس توسعت في مفاهيم خاطئة. يعني اصبح الكذب منهجا عند هذه الجماعات، وما يسمى بالتقية
والغاية تبرر الوسيلة. أي حد يدعوك إلى العمل السري وما تقولش لحد واشتغل تحت الأرض والكلام ده ما حدش يعرفه، ابدأ انت حط 500 علامة استفهام. هو اللي عنده اللي بيشتغل صح هيعمل في الظلام ليه؟ لابد أن يعمل في النور. اللي بيعمل صح. فمن هذه العلامات التكتم والسرية. انت عندك حاجة تخبيها ما عندكش، فاللي هتقوله هنا هتقوله في المسجد هتقوله للناس. طالما واحد بيتكلم مع مجموعة من الناس ودخل حد بطل الكلام او غيره، ابدأ حط عليه علامة استفهام. يعني انت قاعد تسمع حد او الولاد بيسمعوا، طالما هو بدأ دخل المفتش اللي بيتكلم، لو مدرس في الحصة وبيتكلم يدخل الناظر، يدخل الموجه، يدخل الاستاذ المحافظ، يدخل الوزير، هو بيكمل الكلام. لو انت بدأت تدخل عليه المفتش او الناظر راح واخد الكلام في سكه ثانيه، يبقى تتاكد ان الكلام الاولاني كان في طريق الضلال وتبدا تحط عليه علامه استفهام. هكذا في المسجد، في الساحه، في اي مكان، في اي تجمع، طالما هو بيدعوك الى السريه وخايف من المعاقبه، لان اللي عنده شيء هيقوله في العلن وفي الملأ. فهذه التنظيمات السريه هي في الغالب الاعم، حتى لو بدات في شكل ياخذك او يعني مخادع، الا انها لابد ان تنكشف.